ويا دار العيادة هذا العام ان شاء الله. يا ودي هذا العام مشيت عيادة 3.5. الله يبارك. الله يبارك. شوالا مقرود. اش الحاج مقرود لا يجوز. لا يجوز. ما عنده من يفوت. ودي سيدي سكن في البيض هناك عندي لا. ما تعيش روحك، دير على جهة كشولي ما ولا وشري واحد اخر وربي يبارك. هيا صحيح. سمعت هذا خروف يصيح البارح. خروف؟ هذاك ماشي خروف مالك، هذاك كيكونغ، هذاك الحومه راه مهولها. والله ما رقدت البارح. هاشت بصح تحمل. ونحس انا نسمع الحس منه وخطره يجيني الحس منه وخطره ما تحسيش. راهو دار الحومه سقسوه. ايه يعرف. شكاين الحاج؟ شكاين هذاك شنو يصيح ودرنا الحس هنا في الحومه هذه، ما تعرفش تعملنا؟ حاج محمد هو اللي تركبش. الحاج محمد ها ولا جاي. ها هي صي يجي ما سقسوه. ضحكنا ضربنا حطها في الضوء. سلام سي الحاج. الحاج محمد. يا راكم يا جماعة التمنشير. كيفين؟ راكم لاباس؟ هيا OK. كي راكم دايرين والله لاباس؟ الحمد لله الحاج. الحمد لله. كاش عيادة كاش لاكنيني كاش. هذا عامك، هذا عامك. يا دار الخرفان يا دار الخرفان. يا ودي السي الحاج راه جاب واحد الخروف مقرود. مقرود. واه والجانيتو في بالي. اش نقول لك؟ اسمع هذا المقرود غير ما كان الذبحة قادرة سعفني انا، خاص حاجة مقروده لا تجوز. هاني قلت له، هاني قلت له فاهم دعوه. عاود انا الخروف هذا تعبت به جبته 9 ملايين و500. لا من يدك؟ مالك الحاجة خلعت؟ ماشي لا. بغيت تناسبني؟ لا لا ماشي. ما عندش كاع الوجه اللي يحشم والو. خرجها لي في العيب ديالك. والله لا مشيت ما عرفتش كاع كي نقولها. عاودي خليني نفهمها انا. المهم تغافروا دروك ولا بالبلوتوث، الناس بال message بكري كانت مغافره مليحة، درك كلشي راه عمالو بالنيات، كلشي راه مع مواليه. الحاجة كاينه من هذه تاع 9 ملايين ونص و500 و500 بلا transport تاعه واهب هو اللي جابها لي مالك الداسيه. ايه اي ونيشان نيشان هذا بالمحاوله، وهب يعاون وانا نعاون وولده ثانيك معانا والله بارفدناه. هو رفدنا، هو بالحق رفدنا الخروف. الله يبارك الله يبارك الله يبارك حاج الله يبارك والله الله يبارك. هيا الصحة المهم تهلوا في روحكم وتعيدوا بالصحة إن شاء الله. واستر عمر ولا عمر اربح. هذا ولد أختي هذا، عمر روح روح الخروف عطية بالا فوراجة. بالا بالا قلت لك 9 ملايين حية كبيرة quantité القرون كي دايرين مدورين. بابا العين زرقاء. الله يبارك. هيا السلام عليكم. مي سلام الحاج. 9:30. والله تنرفيت انا، والله تنرفيت. شي تتنرف هذا 9:30. هذه ما كاش منها مالك 9:30 ديالك. ما كاش تقعد كي نعاود هذا. نعم تلعب تلعب؟ لا اخويا لا صحيح سخون وتسيب سيبوا على مع رمضان واحد فوت له PlayStation هنا في باريس علامة. هذا خوك هذا؟ هذا خو مرتي. انا كنت في الوقت العب عليه لعب. مرحبا خويا، هذا باش تسيي شوفوا الناس منا ياك. ما حنا سينا بزاف سيتو كثرنا. هيا هاك نلعب شوية ساعة فطورك سمح لنا. مرحبا بكم. هذا جارنا. يا كلشي راني مجرده. واش غادي نديرو دروك؟ شرح جايكم من عندي شرح جاي. سلام بس هذيك نعرفها ونعرف خويا. راهي عندك خويا دي هضره هذه. كي سهلة. هاكا صي ولا problème. ما شفتكمش كاع، انا بروحي ما نشوف. oui اه واو، لا دواء هانيه منا. تجي مطروحه. الله يسهل الله يسهل. السيد عطاني 100، غادي نزيدك 100، تسمى 200. عيط لبوك ما نجم الا نقول له.